غتموت. داكشي اللي وراك تحديات جديده راه غتموت. تيسحبك ال domaine مات، لا، ال domaine ما ماتش، mais انت الاشكال ديالك. ضروري ضروري اخي، انا تنقول لك هادشي ضروري تعرف كيفاش تكريا المجال اللي انت حبيتيه، اللي ارتاحيتي ليه، ماشي دايرو باش ندخل العاقه. اي domaine فيه العاقه، باش تكون عارف، ما كاينش شي domaine ما فيهش العاقه. وملي تنقول لك ما كاينش شي domaine ما فيه العاقه، لان في هذا البيرو هذا اللي انا فيه استقبلت ناس في ال affiliate، استقبلت ناس في ال dropshipping، استقبلت ناس في ال risking. ياك ال risking قال لك مات ليه الحوت، كاينين الناس اللي كيضربوا الصرف فيه. بغينا نخدموا اخويا امين في الانترنت. مرحبا بك اخويا الياس. بغيتي تخدم، شوف المجالات. حارب الاميه اولا في الانترنت. هذه المساله راه كنت هضرت عليها في الانستغرام وغادي نعاود نشير ليها هنا في فيسبوك. خوتي، راه خاص باش تخدم في الانترنت خاص يكون عندك ادوات، باش تكون عارف. يعني قبل ما تفكر انك دير dropshipping، قبل ما تفكر انك دير risking، قبل ما تفكر انك دير e-com local، قبل ما تفكر انك دير sais pas دير SMMA، قبل ما تفكر كاع دير هادشي، خاصك اولا الادوات المدرسيه. الادوات المدرسيه، شنو هما هاد الادوات المدرسيه؟ خاصك تمشي تقرا على فيسبوك Ads. خاصك تمشي، ماشي تقرا عليه، خاصك تحترفو، خاصك تقرا عليه مزيان. واخا، فين غادي نقرا على فيسبوك Ads؟ خويا، فيسبوك Ads راه ما كتاخدش فيه formation. سير اليوتيوب كافي، كاينه ال blueprint ديال فيسبوك، سير قراها. blueprint عطيها لك formation، عطيها لك فيسبوك، سير قراها. قرا ال formation اللي عطاك فيسبوك، ما تمشيش تشري formation. راه تنقول لك، شوف، استضفت في انستغرام. المهم، الناس اللي ما تيتابعونيش في انستغرام بداو يتابعوني في انستغرام. استضف واحد السيد خدام مع فيسبوك، بفمو قالها، قال لكم الخوت ما تمشيوش تشريو les formations اللي كيتباعوا في ديال فيسبوك. سير، راه داكشي ديال فيسبوك راه موجود فابور، سير قراه فابور. سير قرا على الجوجل Ads، ضروري سير قرا على جوجل Ads، ما تشريش formation. وحنا كنهضروا على جوجل Ads، راه كاينه واحد ال formation في جوجل، الا ما خفتش نكذب، تتختصر عليك ما عرفتش 6 سنين ديال القرايه، 4 سنين ديال القرايه كتقراها في 6 شهور. 4 سنين ديال القرايه، 4 سنين ديال القرايه كتختصرها لك في 6 شهور، في 6 اشهر. كاينه في جوجل، دايره تقريبا هاد ال formation شي 40 دولار ولا شي حاجه بحال هكا. جوجل، سير قرا على شي يقولوا سميتو. خاصك شوف، خاصك تعرف site web، المجلات اللي كاينين، خاصك تقرا على الووردبريس، تعرف كيفاش كان installer ووردبريس، تعرف بريستا شوب شنو هو، تعرف créer un site web. créer un site web، خاصك تتعلم كيفاش تكريي un site web. ضروري ضروري اخي، انا تنقول لك هادشي ضروري تعرف كيفاش تكريي un site web. ال emails، تعرف الايميل كيفاش كيتصيفط وكيفاش كيجي، كيف شنو هو ال mailing، شنو هو ال emails، شنو هو les protocoles باش هادشي ضروري. هادو ce sont les bases. علاش اخويا؟ حيت الا ما درتيش هادشي اش غادي تلقى؟ غتلقى ملي غتولي كتشري formation ديال ال e-com local او لا formation ديال dropshipping او لا formation ديال ال cash on delivery في شي بلاد ولا شي هذا، اش غتلقى راسك؟ غتلقى انه هذاك السيد كيعطيك 90%، تيشرح لك داكشي اللي خاصك انت بعدا déjà تكون عارفو. يعني انت تتخلص واحد ال formation ب 10000 درهم باش يقريك واحد فيسبوك Ads، هو ال formation dropshipping، تيقريك فيسبوك Ads، تيقريك جوجل Ads اللي هي موجوده فابور، موجوده فابور. ولكن انت حيت ما مشيتيش قريتيها فابور، اش تيسحب؟ تيسحب داك جوجل Ads راه داخل في ال formation dropshipping. لا اخويا، راه ما داخلش، حيت الا قريتي غيبان لك هذاك الشيء لا علاقه وغتنوض تغول. واش دقتيني ولا ما دقتينيش؟ فهمتي؟ هذا خصك تحيد بعدا هادشي. انت ملي تيسحبك انت راه داك فيسبوك تنخدموا به غير في ال e-com local، ولا تيسحب هذاك فيسبوك شي حاجه. وهذا الشيء اللي كيخلي الناس، مثلا انا والله الا كنحشم، كيجي واحد تيقول لك انا تندير شوبيفاي. واش كيفاش كدير شوبيفاي اخي؟ كندير شوبيفاي. شوبيفاي غير منصه، بحال ووردبريس، بحال ووكوميرس، بحال بريستا شوب، بحال كيفاش كدير شوبيفاي؟ هادشي اللي كيخلي بنادم ما عارفش، فهمتي؟ وعن جهل كيتحدث، عن جهل، وتيقول لك انا راه. والمشكله انه كتلقى السيد اللي زعما كيبيع ويشري، ولكن داكشي غير تطبيق هكا داير بحال دوك الدراكات اللي كدير اعزكم الله الحيوانات. ف. هاد اللعيبات خصك تمشي تقراهم. من بعد اخاي ملي غتقرا ليا هادشي غادي تمشي، راه كاين المنتديات ديما كنعطيهم لكم وراه كافيين. غادي تمشي اخويا، غتمشي Digital Point، Warrior Forum، Black Hat SEO Forum، غتشوف بعدا شنو هما هاد المجالات، هاد الناس علاش كيهضروا. غتشوف هاد الناس علاش كيهضروا، انت في الاول ما تفهم والو. غتلقى في هذوك المنتديات داكشي مقسم، غتلقى email marketing، غتلقى CPA affiliate، غادي تلقى dropshipping، غادي تلقى داكشي مقسم اقسام في المنتدى. ملي غتدخل تما غتعرف بعدا شنو هو هادشي اللي كيهضروا عليه، اشنو هي هادي، ودير داكشي. وفي الاخر غتلقى واحد المجال اللي انت حبيتيه، اللي ارتاحيتي ليه، ماشي دايرو باش ندخل العاقه. اي domaine فيه العاقه باش تكون عارف، ما كاينش شي domaine ما فيهش العاقه. وملي تنقول لك ما كاينش شي domaine ما فيه العاقه، لان في هذا البيرو هذا اللي انا فيه استقبلت ناس في ال affiliate، استقبلت ناس في ال dropshipping، استقبلت ناس في ال risking. ياك ال risking قال لك مات ليه الحوت، كاينين الناس اللي كيضربوا الصرف فيه. هاد القضية ديال مات ليه الحوت شكون اللي كيقولها؟ كيقولوها الناس اللي applicable، تي appliquer يو. شد formation تي appliquer يها، formation راه غتموت. داكشي اللي وراك تحديات جديدة راه غتموت. تيسحبك ال domaine مات، لا، ال domaine ما ماتش. mais انت الاشكال ديالك هو ما كتقراش la méthodologie. كتشد انت المعلومه، خاصك المعلومة كاملة واجدة تاكلها وتخدم بها. اما باش تقرا la méthode وهذاك الشيء، دير هادي، دير هادي، دير هادي، تطبق بلا ما تفهم. فملي تطبق بلا ما تفهم، بطبيعة الحال ملي كتسالي هذاك الشيء صافي تيتساد، ولا داك الشيء اللي كان خدام ما بقاش خدام، ولا هذا تلقى راسك واحد تقول ال domaine ما بقاش فيه. لا، ماشي ال domaine ما بقاش فيه، حيت انت طريقه التعلم ديالك كانت من الاول خاطئه. مشيتي كتقرا، ما مشيتيش تقرا la méthodologie، ماشي كيفاش نوصل ليها. انت ما درتيش داك المثال ديال علمني كيف اصطاد، لا تعطيني سمكة بل علمني كيف اصطادها. انت ما مشيتيش تعلمتي كيف اصطادها، هذاك الشيء علاش تحسب انت مات ال domaine. شوف ال domaine اللي ارتاحيتي فيه، حيت الا ما ارتاحيتيش في un domaine راه ما يمكنش ليك انك تبدع فيه. اي domaine هو مجال للابداع، والاختلاف بين واحد وواحد، واحد مبدع وواحد ماشي مبدع. فاي مجال شوف واش انت مرتاح فيه، عاجبك، مرتاح فيه، دخل ليه. ما تطيحش في ذاك الغلط اللي طحتي فيه ملي كنتي كتقرا ديال واش ندير ال réseau، قال لي جاري ال réseau فيه ما يدار، لا قال لي خونا ال développement احسن من ال réseau. ما تطيحش في هذا الغلط، سير ال domaine اللي انت مرتاح فيه. هادشي اللي كاين اخويا الياس.